مساء الخير المتتبعين المشتركين الغاليين. اليوم راني درت للعشيه هذه القهوة تاع العشيه، درت هذا خبز الدار كما راكم تشوفوا. هذا جاي يجي طري ويجي خفيف مليح بالبزاف. جربت الوصفة اللي يدير فيها 3 كيلات تاع دقيق رقيق مع 3 مغارف فرينه، ودرت الخميره تاع العجين، درت مغرفه ودرت السكر، شوية سكر، وعجنتها بكاس حليب واللي قست به وكاس ماء. عجنتهم مليح وخليتها خمرت مع الملح، وخليتها خمرت، ومن بعد كي خمرت عاودت كسرتها، نكسرها مليح، ومن بعدك عاودت درت لها نص كاس تاع الزيت، زدت عجنتها مليح، ومن بعد كي زدت عجنتها مليح زدت لها من بعدك الخميره، شوية خميره تاع العجين مع الحليب، وعاودت عجنتها. المهم يفوت عجنيها مليح، وزدت خليتها مرة اخرى ارتاحت. كي ترتاح مليح ومن بعدك دهنت البلاطو بالزيت ودرت هذه، ودرت لها السانوج، سانوج ولا حبه الحلاوة كما تحبي، ودرت لها البيض من الفوق، درت له شوية قهوة، ودخلتها من الفرن على 180 درجه. كي طابت من التحت عاودت شحلت لها من الفوق، تجي هكذا، تجي لذيذة وبنينه. مع هذا راكم تشوفوا كاس تاع قهوة. ان شاء الله يعجبكم واش راني طيبت للدار، قهوة تاع العشية. بصحتكم معايا وشهيه طيبة للجميع، وشكرا لكل واحد جاز على قناتي ودعمني ودعم بالاشتراكي ويخلي لي تعليق لا عجبه ولا ما عجبتوش. هذه واش طيبت نهار اليوم، وبصحتكم معايا.